هو في سؤال مهم في الصراحة، يعني بيقول لك واحد سألني سؤال جميل أوي، بيقول لك هل الشخير ممكن يرفع السكر؟ الشخير ده جاي من انسداد بسيط في الاير واي، في اللي هو مجرى التنفس بتاعنا، وده بيتبع امراض النوم، ديس اوردر، سليب ديس اوردر بيسموها كده. وده مرتبط ارتباط وثيق جدا بمقاومة الانسولين، ومقاومة الانسولين دي سبب من الاسباب، مرتبطين ببعض جدا. فالشخير ده ممكن يكون سبب في مرحلة ما قبل السكر ومرحلة السكر النوع الثاني. فلان طبعا الاكسجين بيقل وثاني اكسيد الكربون بيزيد، ولقوا ان هو مرتبط ارتباط وثيق بمقاومه الانسولين. فعشان كده لازم المريض يتعالج، عشان قله الاكسجين وزياده ثاني اكسيد الكربون ده مشكله بالنسبه للخلايا. فبيتعالج بكذا طريقه، بيروح الاول عيادات دلوقتي معروفه اسمها عيادات النوم، او امراض النوم، ان هو يجي له خنقه بالليل ويصحى من النوم مخنوق جامد. ودي طبعا حاله خطيره جدا. وبيسموها ساعات في بعض الامراض كلفظ انجليزي يعني obstructive sleep apnea، يعني يجي له قطع في التنفس وهو نايم. عشان كده بنقول خلي بالكم ان فعلا ممكن يكون مصاحب، associated بيسموها، مع مرحله ما قبل السكر ومرحله سكر نوع تاني، الشخير. وطبعا انتوا عارفين الحاجات دي من الحاجات اللي لازم المريض يروح ويتابع، ولها علاج بيعملوه الدكاتره بتوع عيادات النوم دي، وتبقى ان شاء الله النتيجه بتفرق كتير جدا في ضبط مستويات السكر. ارجو ان تكون المعلومه واضحه لحضراتكم.